اخوان السلام عليكم، مرحبا بكم في قناتكم اسامه ايكونوميست. اليوم غادي نشوفوا الاكزرسيس الثاني من ليكزامان ديال البروف حساني جروب 5 و 6 على 10 داير نقط. سوا لا فونكسيون ديوتيليتي سويفونت اي ايكالا 2 اكس او كاري فا y او كاري. اول معطى عطاونا هو انه اي كتساوي لنا 2 اكس او كاري فا y او كاري. واخا مزيان. السؤال الاول قالك ديتيرميني لا فونكسيون دو لا دوموند دي بيان اكس يغريك، عطا لي 4 ديال النقاط فابور. اول سؤال دوك شنو غادي ندير؟ غادي نخدم لاغرونجيان. عندي لا فورميل جينيرال ديال لاغرونجيان كنرمزو لها بال كبيره بدالة الاكس والايكغيك واللاندا كتساوي هي الداله اللي عطاك هو زائد لاندا نضربها في لا كونترات بيدجيتير ار ناقص اكس بي دو اكس ناقص ايكغيك بي دو ايكغيك. بالنسبه اللي ما راش فاهم هادشي رجع لي فيديوهات اللي قبل ديال الدروس كتكافئ. دونك هنا ال ديال اكس ايكغيك لاندا كتساوي في بلاصه ما نكتب هاد الاي غادي نكتب الداله ديالي اللي هي 2 اكس او كاري فا ايكغيك او كاري زائد لاندا عامل لي ار ناقص اكس بي دو اكس ناقص ايكغيك بي دو ايكغيك. كنجي موراها كنكتب له اون لا كونديسيون دي بروميير اوردر. لا كونديسيون ديال بروميير اوردر ديال لاغرونجيان شنو كتقول؟ كتقول لك بانه الاشتقاق ديال لاغرونجيان بالنسبه لاكس نديروه يساوي الزيرو، والاشتقاق ديال لاغرونجيان بالنسبه لايكغيك نديروه يساوي الزيرو، والاشتقاق ديال لاغرونجيان بالنسبه للاندا نديروه يساوي زيرو. يعني كنتبعو هادو واحد بالواحد وبالترتيب، الترتيب ضروري. دونك باش نسهل عليكم باش بلا ما تربجو ديك الاكس بي دو اكس وديك الروينه كامله، راه دائما لاغرونجيان عندها واحد الصيغه ما كتبدلش. دائما هاد الاول كتكون هي ليتيليتي مارجينال ديال اكس ناقص لاندا بي دو اكس، هكا كتكون دائما. واللي بغى يشرح ولا لي ديمونستراسيون يولي لي فيديو اللي قبل كتساوي الزيرو. وهنا مادام كنديرو اشتقاق الايكغيك كنديرو ليتيليتي مارجينال ديال ايكغيك ناقص لاندا بي دو ايكغيك نديروها تساوي الزيرو. ولتحت دائما كيكون ما بداخل الاقواس كما كيكون كوبي كولي ار ناقص اكس بي دو اكس ناقص ايكغيك بي دو ايكغيك كنديرو كيساوي الزيرو. شنو غادي نديرو بالطريقه ديال كمال الحساني؟ كنديرو هادي نسميوها واحد وهادي كنسميوها جوج وهادي كنسميوها ثلاثة. غادي نشدو العلاقه واحد وغادي نقسموها على العلاقه جوج. نشدو العلاقه واحد نقسموها على العلاقه جوج. علاقه واحد شنو كانت عندنا؟ هي ليتيليتي مارجينال ديال اكس ناقص لاندا بي دو اكس، هادي اللي كتساوي الزيرو غادي نخليوها تالتة مقسومه على العلاقه زوج اللي هي ليتيليتي مارجينال ديال ايكغيك ناقص لاندا بي دو ايكغيك. زوج بهم كيساوي الزيرو، دوك غندير غير واحد الزيرو تساوي الزيرو كتكافئ. شنو غادي ندير؟ هادو غادي ننقلهم للجهه اللي من هنايا، هادو غيتنقلوا ديريكتومون، وهاد الناقص غيتمشي لي مع هاد الناقص، غادي تمشي الناقص على الناقص كتمشي. دونك شنو غتولي ليتيليتي مارجينال ديال اكس على ليتيليتي مارجينال ديال ايكغيك كتساوي هادو غادي نقلهم للجهه الاخرى تولي لاندا بي دو اكس على لاندا بي دو ايكغيك بحال هكا. دونك هنا لاندا غادي تمشي لي مع لاندا، شنو غيتبقى لي؟ تبقى لي ليتيليتي مارجينال ديال اكس. خصني نحسب ليتيليتي مارجينال ديال اكس. دونك شنو غادي ندير؟ ليتيليتي مارجينال ديال اكس يعني غادي نشد ديك الداله ديالي اي وغندير لها الاشتقاق بالنسبه لاكس، وهنا بالنسبه ليتيليتي مارجينال ديال ايكغيك يعني غادي نشد الداله ديالي وغندير لها الاشتقاق بالنسبه لايكغيك تساوي. هنا لاندا مشات لي مع لاندا، شنو بقات لي؟ بي دو اكس على بي دو ايكغيك. هاهي بي دو اكس على بي دو ايكغيك كتكافئ. دونك هنا شنو غادي ندير؟ اشتقاق بالنسبه لاكس. دوك نقول لك اشتقاق بالنسبه لاكس غنجي نغطي الاكس. شنو نضربها فيه؟ نضربها فيه جوج، غنكتب ديك الجوج ها هي جوج فا من شنو مضروبه فيه؟ مضروبه في ايكغيك اس اثنان، غنكتب ايكغيك اس اثنان. كتبقى لي الاشتقاق ندير الاشتقاق ديال اكس اس اثنان. الاشتقاق ديال اكس اس اثنان هو جوج اكس. دونك انا ساليت الاول. دابا نمشي ندير لها الاشتقاق بالنسبه لايكغيك. هنا غندير الاشتقاق بالنسبه لايكغيك يعني غادي نغطي ايكغيك. شنو مضروبه فيها؟ جوج اكس اس اثنان، غادي نكتبها جوج اكس اس اثنان فا الاشتقاق ديال ايكغيك اس اثنان هو جوج اكس بحال هكا تساوي
عفوا هنا الاشتقاق ديال زوج ديال إيكغيك أس اثنان هو جوج إيكغيك ماشي جوج إكس، راني غلط. زوج إيكغيك تساوي لنا هي بي دو إكس على بي دو إيكغيك كتكافئ. هنا هاد الزوج تمشي لنا مع هاد الزوج، وهاد الزوج تمشي مع هاد الزوج. شنو غتبقى لي؟ غادي تبقى لي إكس فوا إيكغيك أس اثنان الفوق مقسومة على هنا لتحت، بقات لي غير إكس أس اثنان كتساوي لنا بي دو إكس على بي دو إيكغيك كتكافئ. هاد الإكس ها هي، هاد إيكغيك أس اثنان راه هي إيكغيك في إيكغيك، إيكغيك أس اثنان هي إيكغيك في إيكغيك، ولتحت إكس أس اثنان هي إكس في إكس كتساوي بي دو إكس على بي دو إيكغيك. دونك هنا غادي نختازل، غادي نحيد واحد هنا عفوا راه بقات لنا إيكغيك مشات الزوج بقات لنا هنا إيكغيك. دونك أنا خصني نكتب إيكغيك، سمحولي راه شوية. دونك هنايا فاش درنا اختزالات مشات لنا الجوج مع الجوج وجوج مع الجوج، دونك بقات لنا إكس أس اثنان وبقات لنا هاد الإيكغيك اللي كاينة هنا. دونك أنا كتبتها هنايا، دونك هنا فوا إيكغيك. دونك شنو غادي ندير؟ إكس تمشي لي مع الإكس وواحد الإيكغيك غتمشي لي مع واحد الإيكغيك. دونك شنو غتبقى لي؟ هنا مشات لي إكس ومشات لي إيكغيك، بقات لي غير واحد الإيكغيك غنكتبها هي إيكغيك. لتحت مشات لي إكس ومشات لي إيكغيك، بقات لي غير واحد الإكس ها هي إيكغيك على إكس كتساوي لنا بي دو إكس على بي دو إيكغيك كتكافئ. شنو خصني ندير؟ هاد الإكس هنا مقسومة، إلا رجعتها للجهة الأخرى غادي تولي لي ضرب. دونك شنو غتعطيني؟ تعطيني بأنه إيكغيك كتساوي لنا بي دو إكس على بي دو إيكغيك فوا إكس. هادي هي العلاقة الأولى، غادي نكادريها وغادي نسميها 4. غادي نجي ندير اون غومبلاس 4 هاد العلاقة اللي لقينا دابا دون 3 كانت عندنا بأنه اغ ناقص إكس بي دو إكس ناقص إيكغيك بي دو إيكغيك كتساوي لنا زيرو. دونك شنو غندير؟ فين ما غادي نشم شريحة ديال إيكغيك غادي نعوضها. دونك غتولي لي بأنه اغ ناقص إكس بي دو إكس ناقص، في بلاصة ما نكتب هاد الإيكغيك نكتب هاد القيمة اللي لقيت دابا اللي هي إكس بي دو إكس بحال هاد الإكس تقدر تضرب تبادل على بي دو إيكغيك، وفي بلاصة ما كتبت الإيكغيك هاد الإيكغيك راني كاتب هاد القيمة ديالها حيت هنا إيكغيك كتساوي فوا بي دو إيكغيك هاهي كتساوي زيرو. دونك أنا غادي نختزل بي دو إيكغيك مع بي دو إيكغيك. شنو غتولي لي؟ غتولي لي بأنه اغ ناقص إكس بي دو إكس ناقص هنا بي دو إيكغيك مشات مع بي دو إيكغيك، شنو بقات لي الفوق؟ بقات لي غير الجهة الفوقانية اللي فيها إكس بي دو إكس كتساوي لنا زيرو، تكافئ أنها كتساوي ار ناقص. هنا خسرت إكس بي دو إكس وزدت خسرت إكس بي دو إكس، يعني خسرت زوج إكس بي دو إكس كتساوي زيرو كتكافئ. هنا عندي ناقص زوج إكس بي دو إكس راها سالبة، إلا رديتها للجهة الأخرى غتولي لي موجبة، غتولي لي بأنه أغ كتساوي زوج إكس بي دو إكس، يعني هاد الناقص مشات ليه وصافي كتكافئ. دونك هنا هادي الزوج مضروبة، أنا خصني نخرج إكس، عندي الزوج مضروبة إلا رجعتها للجهة الأخرى غتولي لي قسمة، غتولي بحال هكا أغ على جوج كتساوي مشات الجوج شنو بقات لنا هنا إكس فوا بي دو إكس كتكافئ. نفس الشيء بي دو إكس عندي مضروبة هنا، باش نرجعها لجهة أخرى تولي لي قسمة، غتولي لي هنا عند الزوج غتولي لي أغ على زوج فوا بي دو إكس كتساوي لنا مشات لبي دو إكس بقات لنا غير الإكس، هادشي اللي كنت كنقلب أنا. دونك هنا خرجنا إكس، دونك لقينا بأنه إكس كيساوي لنا هو أغ على زوج في بي دو إكس هي زوج بي دو إكس. دونك هذه هي لا فونكسيون دو لا دوموند ديال إكس، غادي نسميها العلاقة 5. غادي نجي هنا ندير اون غومبلاس 5 دون 4 كانت عندنا بأنه إيكغيك كتساوي لنا بي دو إكس على بي دو إيكغيك فوا إكس إيكيفال. دابا في بلاصة ما نكتب هاد الإكس نكتب القيمة اللي لقيتها هنايا، دونك غتولي بأن إيكغيك كتساوي لي بي دو إكس على بي دو إيكغيك فوا في بلاصة ما نكتب إكس نكتب هادي، حنا عندنا إلا إكس كتساوي ار على زوج بي دو إكس، دونك هاهي ار على جوج بي دو إكس، هادي راه جوج فوا بي دو إكس. دونك هنا كاين شي اختزالات تمشي ليه بي دو إكس
مع بي دو اكس شنو غتبقى لي؟ تبقى لي بانه y كتساوي، هنا بي دو اكس مشات شنو بقات لنا؟ بقات لنا اغ مقسومة. هنا مشات لنا بي دو اكس شنو بقات لنا؟ بقات لنا زوج والبي دو إيكغيك، جوج بي دو إيكغيك هي جوج بي دو إيكغيك. دونك هنا خرجت لي فونكسيون دو لا دوموند ديالي، لقيت بأنه إكس كيساوي اغ على زوج بي دو إكس، ولقيت بأن إيكغيك كتساوي اغ على جوج بي دو إيكغيك. ودائما باش كنتأكد بالنتائج ديالي شنو كندير في لي فونكسيون دو لا دوموند؟ هنا راه بحال اللي عندك واحد في ار، وهنا راه عندك بحال اللي عندك واحد في ار. كناخدو دوك الأعداد. هنا الإكس شنو هو العدد اللي كاين هنا مع هاد الار والبي دو إكس؟ كاينة واحد على جوج، هيا واحد على جوج زائد، كندير زائد. وكنمشي عند إيكغيك عاوتاني، شنو العدد اللي كاين مع الار والبي دو إيكغيك؟ هو واحد على جوج، ندير واحد على جوج. واحد على جوج زائد واحد على جوج هي جوج على جوج هي واحد. دائما خص يخرجوا لي واحد لي فونكسيون دو لا دوموند. دابا نمشيو لكيستيون 2. كيستيون 2 كتقول déterminer l'équilibre de consommateurs sous la contrainte budgétaire suivante: 200 égale à 2x plus 4y. مزيان. شنو عطاونا بانه لا كونترات بودجيتير هي اللي كنا كنديرو دابا. عطاونا 200 كتساوي زوج اكس بلس 4 ايكغيك. هنا يقول لك ليكيليبر راه هي لو كومبينيزون اوبتيمال، ليكيليبر هو لا كومبينيزون اوبتيمال. دونك شنو غادي ندير؟ كنجي كنقول هذا راه سؤال جوج على جوج د النقط. كنقول اون لي فونكسيون دو لا دوموند اللي خدمناهم في السؤال اللي قبل، لي فونكسيون دو لا دوموند. عندنا لي فونكسيون دو لا دوموند، لقينا بانه اكس كتساوي لنا اغ على زوج بي دو اكس، ولقينا بانه y كتساوي لنا اغ على جوج بي دو y. دونك شنو غادي ندير؟ ما عنديش، كتقولوا دابا ما عنديش بي دو اكس وما عنديش بي دو y، وهادي شنو كدير هنا، وهادي شنو كدير هنا، وهادي ما عندناش الار، ها هي هادي، راه هادي هي الكونترات بيدجيتير، غير هو عطاها لكم واجده. من هنا نقدروا نجبدو هنا هاد الزوج مضروبه في الاكس، يعني انه بي دو اكس كيساوي لنا جوج، وهنا عندنا الربعة مضروبة في إيكغيك، يعني أنه بي دو إيكغيك كتساوي لنا ربعة. هنا عندنا 200 هي اللي كتساوي، دونك اغ كتساوي 200 صافي. وهو أصلا راه قالكم هنا لا كونترات بيدجيتير عطاها لكم واجدة. دونك شنو غادي ندير؟ مباشرة غادي نعوض بلا ما غادي ندير شي حاجة أخرى، غادي نعوض مباشرة، حيت عندي هنايا ديتيرميني ليكيليبر، غادي نعوض. بغيتو تعاودو الخدمة أزيرو تعاودو الخدمة أزيرو. إيكيفالون ديال أنه إكس كتولي إيطوال كتساوي اغ، شحال عندنا اغ كتساوي 200، نكتب 200 مقسوم على جوج، ها هي جوج فوا بي دو اكس. بي دو اكس شحال لقيناها؟ هي جوج. دونك شحال تعطينا؟ 200 على جوج في جوج هي ربعة، و200 على ربعة هي 50. دونك لقينا بأنه اكس إيطوال كتساوي لنا 50. هذا الجزء الأول ديال السؤال سهل. إيكغيك غنسميها إيكغيك إيطوال في لا كومبينيزون أوبتيمال ولا ليكيليبر كنسميوها إيكغيك إيطوال. عندنا اغ شحال كتساوي؟ 200 مقسومة على جوج فوا بي دو إيكغيك، شحال هي بي دو إيكغيك؟ هي ربعة كتساوي، دونك كتعطينا هي 200 على جوج في ربعة هي 8، كتحسبوها تخرج لكم هي 25. دونك إيكغيك إيطوال كتساوي لكم 25 بهاد الطريقة البسيطة. واللي بغا ما يحسب ما يديرش هاد الطريقة مباشرة، بغا يبينلو بلا راه فاهم، يقدر يحسب لا كومبينيزون اوبتيمال نورمالمون كيما درنا لها في العادي في التمارين الأخرى. دونك دابا خصني ندير الكومونتير، كنقولو دونك ce consommateur doit abandonner، عفوا هنا ماشي abandonner، doit consommer. شحال خرجنا العدد ديال اكس؟ 50. غندير 50 unité du bien x et
نمشيو عند إيكغيك شحال خرجت لنا 25. ندير هاهي 25 unité 25 unité du bien Y pour maximiser sa satisfaction ولا son utilité بحال satisfaction. هذا الجواب ديال السؤال الثاني. نتلاقاو ان شاء الله في الجزء الثالث غنسالي فيه التمرين، نكمل فيه السؤال الثالث والرابع، بقاو 2 ديال الاسئله. السلام عليكم.